يعني شلون هذني اللي تزوجن هن صاحبات عمر وتزوجن، بس تزوجن عشقن سوا وما خذن اللي يردنهن سوا. كل من طشله. هي راحت تزوجت ابن عمها، والثانية صاحبتها ما راحت شافت لها واحد غير اللي يحبنها. هذاك اليوم تلاقن بالسوق، من تلاقن بالسوق اثنيناتهن، تعبيرنا يقول خيركم من تكلم باللسان، قال اثنيناتهن حبن. شلونك بهذا الحكي؟ تلاقت وياها، رادت تسالها، بس كل من رجلها وياها، قالت لها وتظل 3 ايام. ما شرب ماي. قبل العرس بسنين حبلانه بهواي. الله الله. خوش. اي طبعا. شردت عليها هاي؟ هم ما سكتت، قالت لها زين انت وتقولين حبلانه بهواي، زين انت وتقولين حبلانه بهواي، انا بكثر مالوش حبلت وياي. الله.